ما ذكر بحي بكى حي يا ذيب، واليوم أنا ببكيك لو كنت حيا. يا ذيب يبكونك على الفطر الشيب، بالله يعتهم مثل خيل المحي. الفارس والشاعر والشيخ شالح بن هدلان. أنا يوم أتكلم عن هذا الرجل ما أدري من وين أبدأ من قصيدة، ولا أبدأ من معاركه، ولا أبدأ من أخوه الفديع، ولا أبدأ من ولده ذيب. للأمانة يعني موضوع مثل شالح بن هدلان والله إنه حمل ثقيل على أي واحد يتكلم عنه. لكن إن تكلمنا عن الفديع، إن بغيت الفروسية بتحصلها بالفديع، وإن بغيت الشجاعة بتحصلها، هذه ما حد يختلف عليها. لكن بعد إن بغيت البر، الرجل بارا بأخوه شالح صار يضرب فيها الماء. ويقال بعد إن شالح كان حاسم الفديع ما راح يطول. ليش؟ لأن الرجال كان يصبح بمعركة ويمسي بمعركة، شجاع ما يهاب الموت، فيه جميع صفاته حميدة. فقال الرجل ذا ما راح يطول. واللي كان حاسم فيه شالح صار له فديع ومات بإحدى المعارك اللي معروفة قصتها ومعروفة المعركة واللي صار فيها. ما أبغى أدخل في تفاصيلها، لكن كتب مرثية شالح من ضمنها قال: ليته كفاني سو بقعة ولا مات، ليته كفاني سو بقعة ولا مات، وانا كفيته سو قبر هيالي. اخوي اللي يوم الاخوان فلات من خلقته ما قال ذلك وذالي. واللي صار تقريبا للفديع صار لولد ذيب بن شالح. الابيات اللي قلتها في البدايه: ما ذكر بحي بك حي يا ذيب، واليوم انا ببكيك لو كنت حيا. يا ذيب يبكونك هل فطر الشيب، بالله يعتم مثل خيل المحية. هذه يقولون انها قالها وذيب كان صغير في العمر، وانا ما اعتقد هذا. ليش؟ لأن قولت يا ذيب يبكونك خلف الطرشيب اللايعتهم مثل خيل محية، هذا ما يقال إلا بفارس بعز فروسيته. فعلا بكاه هو حي، وبكاه بعد ما مات. اللي صار الفديع صار الذيب. وقال القصيدة المشهورة: يا ذيب أنا بوصيك لا تاكل الذيب، كم ليلة عشاك عقب المجاعة، كم ليلة عشاك حرش العراقيب، وكم شيخ قوم كزته لك ذرعه. فمن كثر حزن شالح ومن كثر حبه لولده ذيب صار أي موقف عابر يذكره بولده. يقال إن في شخص اسمه الهويدي كان مضيع طيره، وكان يسأل الناس: ما شفتوا طيري؟ ما حد شاف طيري؟ فقال شالح: إن كان تنشد يا الهويدي عن الطير، الطير والله يا الهويدي غداري. ومن أبياته بعد بعيد عن الرثاء والحزن: من حل دار الناس حلوا دياره، لابد ما تسكن دياره، ويغبن من شق ستر الناس شق وستاره، من ضحك بالثرماء يضحك بالاسم. واخر ما اقوله عن شالح، ما قال شالح: انا لي كثرة لشوير ما شير، وحلفت ماتي بارز ما دعاني، وانا رفيقه بالليال المعاسير، ولا الرخاء كل يسد بمكاني.